السلام عليكم. الا كنتي كتقلب على الراحه التامه والخصوصيه ليك ولعائلتك هذا الويكاند، اليوم غادي نديكم معايا الفوريستا، فضاء اللي متكامل وسط الغابه. غادي تنسى فيه ستريس ديال السيمانه كامله. تابع معايا الجوله وما تنساوش تدعموني باللايك والاشتراك فضلا وليس امرا. الصراحة أول حاجة جداتني هنايا هي الأجواء، بعيدا عن الضجيج والزحام ديال المدينة. صراحة كتلقى راسك وسط الطبيعة والهدوء، ولكن بصراحة المكان ماشي غير جلسة وطبيعة، كاينين بزاف ديال الحويجات اللي غادي نوريهم ليكم وحدة وحدة. ودابا نخليكم مع اهم المعلومات اكيد اللي غادي تهمكم بالنسبه لهاد فوريستيا فارم. راه كاينه في بن سليمان، وإلا بغيتوا تجيو تعيشوا هاد التجربه هذه مع العائله ديالكم ومع الوليدات ديالكم، فراه ريزيرفاسيون ضروري انكم ديروها قبل. اما بالنسبه للثمن في العرض، راه هو 250 درهم للكبار و150 درهم للصغار. وهاد الثمن هذا راه كيشمل الفطور البلدي، الغداء، وحتى الدخول المسبح، وزيد عليها الجلسه الخاصه في الخيمه العائليه. وكي كتشوفوا معايا هنا الاجواء راها كتحمق. عندكم المسبح باش تدوزوا وقت زوين وديروا شويه ديال ريلاكس حواليه. كاين خيام متنوعه وموزعه في المكان، يعني فين ما مشيتي كتقدر تلقى البلاصه زوينه ومريحه باش تجلس ترتاح فيها. يعني كل واحد يقدر يختار البلاصه اللي كتناسبه، اللي عجباتو، يستمتع بالهدوء والطبيعه وبعيدا عن صداع المدينه.
ومن اكثر الحوايج اللي عجبتني في هذا المكان هذا كاين الخيام التقليديه والجلسات العائليه. صراحه الخيمه كتخلي العائله عندها واحد الخصوصيه، واحد المساحه خاصه بها ومريحه باش ترتاح، كتجلس تاكل وتقضي الوقت ديالها في جو هادئ وخصوصي. وبالنسبه للوليدات راه حتى هما عندهم الفضاء ديالهم، كاين فضاء العاب فين يقدروا يلعبوا ويفرغوا الطاقه ديالهم، وفي نفس الوقت الوالدين يقدروا يرتاحوا ويستافدوا من الاجواء. يعني المكان ماشي غير الكبار، حتى الصغار غادي يلقاو فين يتسلاو ويستمتعوا بالنهار ديالهم. ومن الحوايج اللي زوينين في هذا المكان حتى هذا الفضاء المخصص لبعض الحيوانات فين الصغار يقدروا يقربوا منهم ويتفرجوا عليهم عن قرب، وهذا الشيء كيخلي التجربة ممتعة ومختلفة بالنسبة للوليدات، وخصوصا اللي كيعشقوا الحيوانات غادي يستافدوا يتعلموا يعيشوا واحد التجربة اللي زوينة وسط الطبيعة.